بديت نجري، بديت نحمل في marché جامع اليهود، نهبط la pêcherie 6 تاع الصباح، la ville قسويله وين cordonnier. ومن بعد خدمت من بعد ايامات هكذا مرة استخدمت في la mairie تاع اللي ينقوا الاحياء وكاع. ضاعت معي عباد هكذا، شغل حماو عليا، شغل حبوا شغل يسيطروا. لقيت الشرطة في الدار. واش كاين؟ قال لي سرقت تليفون. قلت له ما سرقتش تليفون، انا شريت تليفون. واش كاين؟ قال لي سرقت تليفون. قلت له ما سرقتش تليفون، انا شريت تليفون. ما عندك ما تشوف الحق راه في الحبس، عباد يشرشوا لك باش تزيد قضية، ماشي باش ينصحوك باش تخرج بالهضره، يقولك شوف خصك، بصح الفعيل ما كاش. شكاو بيا زعما ضربته بالموس وكاع، انا ما درتش بالموس، ضربته بيدي، هو ربي شهد عليا. عطوني نص فرصة، نص فرصة هذه ان شاء الله ماذا بيا كاش خدمة.